في وقت فرنسا. انا راجلي مات هنا، هذا وليدي، راجلي مات هنا. حنا رانا هنايا، عندنا الحق باش ندو. انا ما جيتش براكه البارح وتزوجت، انا هنايا 40 سنة في حياتي. دايرة براقي رغمت علينا باش نخرجوا من ديارنا بالعنف. طولنا مده 25، même pas 24 ساعة، ريبوا لنا ديارنا وخرجونا. كي رحنا ما لقيناش وين نروحوا، ما عرفناش وين نروحوا. الناس هذو اللي راك تشوف فيهم هنايا كاع برزقهم وكاع ب la décision تاعهم، وعندنا ال plan تاع البلاصة هذه. ما عطاناش même pas الوقت، عطاونا على 4 تاع العشيه، وقفنا على 4 تاع العشية باللي غدوه ان شاء الله ترحلوا. غدوه الصباح على 6 تاع الصباح تخشنا في الكاميو خويا. جميع انسان هنايا، جميع انسان هنا يسحق سكن، جميع انسان هنا يسحق سكن، من حقه يدي سكن وليد بيقا. احنا ماناش فوضويين، احنا ماناش برارك. انا نهار جات la ولاية ودارت الاحصاء احصتني وحدي، ماشي مع يما. مزوج في 2005، محصي وحدي من الولاية، من البلديه، من كلش. اليوم رموني مع يما عندها طفله وانا عندي وليدي معوق. انا ماذا بيا كل واحد يدي وحده. خويا في عمره 35 سنة، انا 33 سنة، واللي جايين لي تحتي. هل ترى افطر وتكفيك؟ واحد 25 واحد. دوك في دير لنا حل، وعندنا les décisions، ساكنين هنا، انا زدت هنا وترعرت هنا وتربيت هنايا، والحل هل ترى يا اخي قلت لي جا قرار urgent باللي لازم هذه البلاصة تنحى. مادام نحيتني من هذه البلاصة اخويا سكنني وعوض لي. ها هو 42 سنة ما تزوجش، وواحد عنده 30 سنة ها هو مازال ما تزوجش، واللي متزوج عنده طفل خلاو له اروح عمرك قشك في الكاميو روح لبن طرحان هاتوك المفتاح. خوه زوج خاوه طاولهم وهذاك ما طاولوش. عندي 5 ذكوره، 5 ذكوره و4 بنات، زوج بنات مزوجين وزوج راهم معايا. عايشه انايا ندير la dialyse، مريت la dialyse من الديار هذو، ما مرت la dialyse من l'angine، chaque fois l'angine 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 من البرارك. جاو جدد الدواء، حنا les anciens ما ديناش، حنا كامل les anciens انا ما ديناش كامل. خدمنا بابا الله يرحمه خدم عند الرومي، هاوليك la décision تاع بابا. انايا مولا بيتي عاش الثورة، عاش في هذا الحوش، وانا جيت في السيت الفول هذا الحوش، وبنتي في عمرها 55 سنة زادت في هذا الحوش، واليوم عطاوني مع وليدي. ما عنديش حق، ماشي مستفادة والو، لا دراهم لا تراب لا والو، وعطاوني مع وليدي. وليدي عنده جوج دراري وانا بناتي عندي جوج بنات كبار. عطاو لي F trois، انا وليدي عنده 3 ولاد، 3 ولاد. يقول لي يرحم والدي دركا كيفاش النهار اللي تجيب بنتي وين نديرها انايا؟ وين ترقد؟ هي بولادها. بنتي واحدة عندها 4 دراري والاخرى عندها 3 دراري. وين تقطعت اللهنه وشيخينات اللهنه، وكما قالها الاخر رشينا، وهذا حوش بقى يشهد علينا. اليوم انا كنت ما عطاوهاليش، عطاوني مع وليدي، وليدي عنده مرته وعنده بنته يسكن وحده، وانايا عندي بنتي. انا نضيع النظام نتاعي، راني غير هاربه قشيره في برا يطايش. انا عطاوني 3 دويرات ما عنده وين نجاو، اروحوا تشوفوا ولا كذبتوني. انا الناشد الجهات المعنية هذه تنظر، تعاود تنظر النظر للحالة تاعنا اللي رانا المزريه اللي رانا فيها. القش تاعنا راه مليوح، ولادنا راهم برا. انا وليدي واحد مرض الليلة هذيك مرض، لاحونا برا ورانا نستناو. ماشي والي تاعنا، انت بابانا، ولي من شكون بابانا؟ يا بابانا ارحمنا، شوف ولادنا يقراو هنا ضاعوا، عندنا الوا عندنا البرقه، وهاي تاع ولادنا دوكا وين يروحوا؟ يا بابانا فرج علينا، حنا كاع صحاب الحوش وحنا كاع خاوه، وين نروحوا؟ رانا كاع مرميين، ولادنا وين يكملوا؟ عندنا حق في هذه البلاد، ها مكواختنا، وليدي وين يروح؟ ولادنا وين يقراو؟ يا سيدي الوالي يا بابانا فرج علينا. ونناشد الجهات المعنية يعاودوا ينظروا جميع المقصيين، كاين 40 مقصي. يا سيد الوالي خزر في وجهنا، يا سيد الوالي انا مرميين برا، انا مرميين برا، ما لقينا حتى واحد اللي يرفدنا، انت اللي ترفدنا، انت اللي ترفدنا، ما كاين حتى واحد.